يا جماعة، يا جماعة، ترى هذا اللي يرقص أنا ما أعرفه، بس هذا أكيد من قرايب العروس. اي نعم، لأن أنا خال العريس، لو من قرايبي بالتأكيد كان عرفته. طيب خليني أسألك. الله يساعدك. هلا هلا. واللي اكتاف العروس؟ لا عيني لا. ابن عمها؟ لا عمري لا. ابن خالها؟ لا حبي لا. بعد اكيد واحد من قرايبها. لا يابا، لا تدق عيني دول. يا جماعة، يا جماعة، هذا يوسف راح يوقف بطني. بابا بابا، حبالك يوسف على امك. هذا انا ما اعرفه لانه انا خال العروس، فاذا من قرايبنا لازم اعرفه، بس يمكن من قرايب العريس. العزاء احمد. يا جماعة، كل انت اخو العريس؟ لا يعني لا. ابن عمه؟ لا عمري لا. ابن خاله؟ لا يا بلا. قرايبه؟ لا عيني لا. ادق على راسي. دق عيني شو؟ ابو حسوني، اشو صافن وتحكي ويا نفسك؟ والله ابو عليوي هذا بده يرقص، باوع باوع يفتر من راسك تعطيني. انا عبالي قرايبكم، طلع مو قرايبكم، لو واحد قلبي. ابو حسوني. نعم. كان قلبك لو وعوه قلبه بعطابه شو؟ انت ليش؟ يابا مو انا ما بالي من قرايبكم وطلع مو من قرايبكم. خلف الله. اي نعم، احسن كل شيء. نعم. وقف العريس ونسيله. خلاني الكره. يلا. تعال يا اخوي، وين رايح؟ كيف؟ خليني اخوي اسالك. الله يساعدك على التعب، ما قصرت، جهودك مشكورة. اقول لك اشو انت لا قرايب العروس ولا قرايب العريس. ايه. شنو سبب السؤالين؟ لا بس نشوفك فرحان ومتحمس اكثر من اللازم. بس شو وقت راح تثبت حتى نسالك؟ اثبت. شنو القصة وانت منين؟ يعني مصرين لازم تعرفون؟ ايه، لازم نعرف. بس واقف، خلينا واقف، تعرف يلا. ايوه. اخويا لما تحكي ويا واحد مثلي إيه. احكي بلطف. يعني شنو بدك؟ يا بس قالوا يا وقف وقف، احكي لنا شنو القصة وانت منين؟ يا جماعة. نعم. إيه؟ اني ابن عم الخياط، الخيط بدله العرس. هذا شلون؟ هو الخياط ما معزوم، ادور ابن.